عليكم البنات، جيت نهضر لكم في هذا الفيديو على جوج العطور اللي عندنا في الكتالوج ديال هذا الشهر هذا. اول عطر اللي بغيت نهضر لكم عليه هو العطر ديال ماغنيتيستا. صراحة عطر اكثر من رائع. هذا العطر ديال ماغنيتيستا واحد العطر اللي جذاب، كنسميوه العطر المغناطيسي. من طبيعة الحال هذا راه من la marque ديال اوريفلام. شوفوا غير l'emballage ديالو البنات كيفاش داير، واحد العطر زوين، عطر روعه روعه روعه، وما يمكنش شي واحد ياخذ من عندك ماغنيتيستا وما يعاودش ياخذها مرة واحدة اخرى. عندنا كذلك العطر ديال لوف بوشن، العطر اللي عندنا في الكتالوج درايفر. هاد لوف بوشن اللي كل 200 درهم عندنا الحق ناخذ بارفان فيها، واحد العطر حتى هو جذاب، عطر زوين، عطر انيق، وهاد الشهر عندنا فيه واحد التخفيض كبير ونتمنى انكم تجربوه.